السلام عليكم يا العرب. استعدت فيديو ومن بعد نخرج ندير وحده اخرى. صافي بالك عامين ولا اكثر ما دوزتش على فيديو في نهار واحد. ما عرفتش نجم نقول نهار واحد، راه في 12 و10 دروك. عليكم اليوم السبت الناس يسوقوا بزاف خابطين هنا، باسكو لي زونغلي عندهم سوقات تاع على بالكم سوقات تاع كلاب زعما بيغ كو لي زونغلي، شي غير لي زالجيريان في الجزائر برك. بصح في العالم نقول المتطور ما شفتش اكثر من لي زونغلي في السوق. زعما غير سورتو سامدي سوار لهلا حضرك على بالك، اللي حارك الفو روج، اللي غالط في الطريق، اللي يدير مشاريع، اللي ما تحسيلكاش يدير، ما تحسيلكاش شي يجمو يديروا لك هذا العباد. ساعة خارج من الدار درت شحال درت 500 متر، حبسوني السيكريه، كانوا دايرين بالعين كلشي، قالك ما تفوتش، ما ندير لك دور عاود طلع ما عرفت وين. كانوا بالعين الطريق على خاطرش صرات مصيبه، اكسيدون. في لافان تاع الفيديو نوريكم كيلكو زيماج بعد ما غادي جي فيلمي شويه، ما عرفت كي خرجت ولا ندير لكم كيلكو زيماج بلا تعليق زعما على لافان تاع الفيديو، باش تشوفوا. واحد مولا موبيلات جاي في موبيلات، هي ولوطو دارت قدامها. هاد لافير هادي اللي يديروا الدراجه الناريه يعرفوها بزاف. سي من درت البيرمي تاع لي موتو هنايا فهمونا، قالك هاد لافير هادي هي اللي تقتل لا ماجوريتي تاع اللي تاع يسوقوا الموبيلات. كي نعاودها نحكيها لكم على حساب انجلترا، صح تقلبها باش على حسابكم راك تكون زعما جاي كيما هكا في طريق، راك قاعد بلا غوش تاعك. في الجزائر كنقولوا قاعد بلا دغوات تاعك، راك قاعد بهنايا لا غوش راك نورمال. واحد راه جاي اون فاس، وهذاك اللي جاي اون فاس راه باغي يدور ا دغوات باش يروح، يدور على لا دغوات تاعها باش يروح يدخل في طريق، يقول له هنايا نورمالمون شي يدير، نورمالمون يحبس، يدير كليونتور، يحبس وقال لك تفوت، ومن بعد موراك يفوت يقطع. هو لا شي يدير، هو ما يقارعلكش تما، ما يديرش كليونتور ولا يدير كليونتور في لا ديرنيير سكوند ويقرد، يقطع لك الطريق قدامك، تدخل فيه ديريكت في الباب تكلم فيه. الواطه دوك تشوفوهم في لا فيديو، ما عاد تبان لكم لوطو الكحله اللي دخل فيها، كانت لوطو كحله دخل فيها الباب تاعها كاع داخل، وقاسه على لوطو اخرى بيضاء، على اللوطو البيضاء تشوفوها سي اودي واقيلا. لاكوش تاعها كاع مهرسه، ما عاد تبان في لا فيديو ولا لا، غير باكم كانوا بوليسيه بزاف باغي تخرج كاميرا يسنسلوك ويدوك على بالك وين. سي كيما لا كوري دو نور، زعما عندك كاميرا ولا غير شوف وين دركها. دونك سما ما نعرف فيلميت ونوري لكم بعد. زعما هنايا بهادي على بالكم، لو كنت تجي على الاحصائيات لي ستاتيستيك اوفيسيال هنايا، كاين ان كوندكتور سور 10، كاين ان كوندكتور سور 10 يسوق بلا بيرمي ويسوق بلا اسيورونس. زعما تنجم تحسب 100 لوطو راه فيها 10 راهم بلا اسيورونس لا والو، راهم الناس غير زادمين على بالكم. ومام الاخرين اللي عندهم البيرمي عندهم الاسيورونس، ماشي زعما ناس ملاح، غير من رحم ربي كيما يقول لك. دونك فوالا. اون بلوس الطريق اللي دارو فيها لاكسيدون هذاك لا ليميت تاعها سي 50 كيلومتر، الوغ كي تشوف الديغا اللي دارينه دو كي 50 كيلومتر، راح نقول هاد لافير راه في المدينه سي معناش في انا واحد من الناس ما احترمش بزاف لي ليميت تاع فيتا، صح على الحق تاع ربي ما يكذبش، بصح ما نحترمهم شويه. في لوطوروت ملي يكون خاويه، لوطوروت خاويه ما كاش قط، دي فوا الكوستو يجيني الكوستو تاعي باش نكسليري شويه، هذا ما كان بصح بون سي خا ماشي كل يوم نديرها، من توالي يكونوا لي كونديسيون فريمون بارفيت، ماشي غير واحد ويتا. السيمانه اللي فاتت برك كنا في غيونيون تاع خدمه في واحد البلاصه، كنا بعيد على الخدمه وما نخدم غيالمون، ايا كان الليل ديجا، كان عسعس الليل ديبي لونطون. وانا كنت جيت باللوطو ديك البلاصه، والاخرين كانوا جاو بالخطر في الكور تاع لندن. ميم الناس من يروحوا لندن ما يبغوش يروحوا باللوطو، يروحوا بالتخان ولا بالميترو ولا. انا بغيت نروح باللوطو على كل حال، قلت امبوتياج ماشي امبوتياج. خلصت لا تاكس تاع لندن، باسكو عرفت كي تدخل الفون تخلص لا تاكس تاع يعطونها كونجستن شارج، سي لا غير باش يدو دراهم وصاي. هذا ما كان، خلصتها في انترنت
وتروح. لو كان متخلصهاش مثلا كاين دي كاميرا بارتو يقبضوا لي ماتريكولاسيون تاع كاع الوطن اللي يدخلوا للوندر، يسيبوك داخل ديك لا زون ومراكش في السيستم سونترال، يرسلوك لاموند الدار. كلشي تمشى حنا كي كلاب عايشين هنا ماشي كلاب، اسمع ماشي كلاب، كالفيران دوك تاع ديرهم تريسينتي بارتو، كي غلط دير تريسينتي عايش في اللابو كيما هكا. هذه هي لونجلتير اللي زعما لونجلتير عزيزه عليه نقولها من دروك. هيا قلت لكم ملي كملنا لا ريونيون هذيك في الليل وصلته للبيرو باش يدير لوطو تاعه. اسمع في اللي قلعنا باش ندخلو، كنت انا نوصل هو كان مورايا غير شويه مورايا كيما هكا. ملي لحقنا لوطوغوت فات واحد لوطو سياره كحله كيما يقول لك احمد وهبي، لوطو بلاطه اللي نقول لكم فيها بالك 1 متر ولا 1 متر 20 دو اوتور زعما هكا هاوده زعما خلعت فات كل فلاشه في الليل. هيا طرت موراه بون هذاك السيت انا اللي مورايا تاني لصقنا فيه، كان هكا 200 متر قدامي ولا كيما هكا، مع لا فيتاس كانت بزاف ما بغيتش نلصق فيه، ما بغيتش نقرب له بزاف، عطيتها 200 متر على الاخر سورتو الليل وكان زعما لا ديستونس بدا تنقص ولا يليق الوقت باش تحس بها. هي على 160 اللي مورايا صاحبي هذاك ضرب سينيال تاع لي فا وطلق عباكم ولا فاميليا او كلشي 160 زعما اللي عنده دراري في الدار كلشي 160 هذيك هي احدها. انا شادت انا زدت مور داك السيد كيما هكا، هي اللوطو زعما بيك فيراري ولا لامبورغيني ولا ما نعرف، ضرب واحد الفيراج كبير زعما فيراج كبير ساهل 160 160 بلا ديفيكولتي باسكو ساهل فريمون كبير بزاف، فيه فريمون في نص كيلومتر بالك. دونك 160 جا طريق مسرحه كسيديرا زدت موراه لحقت شحال 180 بعد 180 بدات لا ديستونس بعد بيني وبينه. قلت السماح برك كنت نجم نروح اكثر، كنت نجم نطلع 200 مع 240 سون بروبليم. كان 180 كان لي تور في الوسط كانوا ميم با كومبلي، بصح قلت صاي فوته قعدت شويه 30 سكوند ولا 180 بعد نقص 160 باش نكمل في الجو كيما هكا بعد خليتها راح. بون سيتي جو زعما كان بليزير باسكو ملي تكون في الليل كيما هكا و النغمه تاع الموتور 180 كالتيغرا في داخل في الكابو زعما شي حاجه تعجبك زعما بصح صاي ماشي كي وليت راني نستعقل نفهمكم لافير كي داير. لو كان هاد القضيه صرات لي كيلكو زاني 2 ولا 3 ولا اكثر كنت نروح ل 200 معليش كنت نروح نتبع نلصق فيه. بصح انا بديت نخمم راكم فاهمين 160 تاع مولا فاميليا نقولو حنا، 180 سميها تمنيك، 200 سميها تاكان راكم فاهمين، 220 تقواد. دونك كل نيفو كل فيتاس عندها الحكمه تاعها. بصح كي تجي تشوف في الصح 180 وكان ما تربي بيك لوطوس راك مشكله ولا راك ميت، 200 ثاني راك ميت. وكان زعما تكون لوطو تاع سيكريه ولا ترافيك اوفيشال يكون خازن ولا دوك لي زوفيسيي تاع اللوطو تاع لوطوروت يكون خازن في كاشقات ولا مونبوسكات كيما هكا وكلشي. 180 يدولك البيرمي، 200 يدولك البيرمي. ما كاينش فرق كي تجي تشوف اون براتيك ما كاينش فرق بين 200 و 180. بصح هنايا كاين فرق سي كو راني فايت واحد لافاز كاع حكيتها لكم هذه بالعاني حكيتها باش نفهمكم لافاز اللي نحس بروحي فيها، يعني نحس بروحي فيها اليوم طبعا ماشي غدوه كي غادي نكون. سي كو راني تسمحوا لي كلمه غادي ما تخلعوش عليكم كلمه ما تخلعوش، نديرها بين قوسين ماشي قوسين برك نديرها بين 20 قوس. كليني نستعقل شويه بصح راني نستعقل الاستعقال نقولوا استعقال سي لو مو تاع استعقال، لا ماشي استعقال سي العقليه، ماشي عقليه سي حاجه اخرى، عقليه يجي من العقل. بون راني نستعقل استعقال اوكي استعقالا نقولوا حنا راني نستعقل، بصح راني استعقال تاع واحد اللي يفوت من 200 كيلومتر ل 180 راكم فاهمين. زعما راني حسيت روحي بلي استعقلت بصح اون براتيك في دنيتي تاع كل يوم وفي كي زعما كندير الصوالح كل يوم مانيش حاس بفرق كبير. ما على باليش حتى كاين فرق كبير فيها سيتو. هذه اللي نقول لكم فيها اسمع انا نحس بلي طلقت شويه لاكسيليراتور بصح من برا ما تشوفش بلي طلقت شويه لاكسيليراتور في كاع زعما المجالات ما تشوفش فرق كبير هذا ما كان.
انا نقول لكم فيها سما مصلح الوالو، هذه كاع اللي قلتها هذه مصلحه الوالو، باغي تصلح ما نعرف. بصح انا نقول لكم هذا ما كان، هذه هي نقول لكم فيها. ها الفيديو علاه انا كيف نحكي لكم على لاكسيدون ولا فيتاس ولا شيء، باسكو من خرجت من الدار اصلا ما كانش على بالي بلي كان كاين اكسيدون في الطريق وغادي نفهمو غادي نحكي لكم عليه. دونك انا كنت جاي نهضر على هضره اخرى. شحال بقات؟ اوكي نجم نحكي لكم بالخف عليها. العرب كيتكتبوا هذاك النهار في واحد المؤسسه كنت نخدم فيها، وجزائري كتب بريه، وديك البريه قاعد تسيركولي قاعد يقولوا فيها بريه بروفيسيونيل. انا كلي درني قلبي، علاه درني قلبي؟ لخاطرش كانوا يتمنيكو ماشي كانوا شويه مخلوعين بالنص تاع ديك البريه، وما نضوش تتوقعوا يجاوبوه. هو على سيت طالب خدمه شافها نص انترنت من شافها يكتب، هو جزائري على بالي، راني نقول لكم جزائري. هيا كتب باش يطلب خدمه، شنو يقول لهم؟ كي يبدا البرير ما كي يبداها مادام مسيو كيما هكا. J'ai l'honneur de bien vouloir solliciter votre haute bienveillance. زعما راه كاتب مع تلمن، استغفر الله يا ربي ما تقبل نقول هاد الهضره تاع فوتر اوت بيانفيونس و سوليسيتي و لونور و كلشي هادي بون ما على باليش كيكتبوا في الجزائر براو، بصح الا في الجزائر يكتبوها خلوها الجزائر يكتبوا الجزائر، بصح كي تكتبوا للخارج لفرنسا ولا لا سويس ولا لي بيي فرانكوفون ولا بلجيك خطيكم لهاد الهضره، باسكو كي تكتب كيما هكا غاديش الناس غادي سي ايغور دو كومونيكاسيون في الباديه، سي ايغور فاتال. بريه كيما هكا باديه كيما هكا صاي سي ايغور فاتال في لا دوموند تاعك. دونك البريه ما باش يكتبها كاع بداها سهله ماهله، ما تحوش تتعقدها، خليها سهله وصاي. مادام مسيو جو مي بيرمي دو فوز écrire ولا جو فوز écris au sujet de l'annonce منا paru dans او قلب وصاي وكمل. دائما كان ماشي جو سوليسيت جي لونور دو سوليسيتي فوتر extraordinaire bienveillance de bien vouloir considérer. نو صاي لا مش كيما هكا. تبغي تتصل مع الناس تهضر لهم لغتهم، تهضرهم بالطريقه اللي هما يتعاملوا بها. هذا ما كان. طولت شويه في لا فيديو، ترى واحد كتب لي قال لي بلي عندك 15 مينوت، انا بلاش بصح انا نسيت توتاسون شفتوا الفيديو بصح سينو قسمها على زوج ولا ثلاثه ولا ما تبين نهضر الليل كيما هكا، نجي نفوت كاع الليل وانا نهضر ابروبو الغلطات. صح على بالي كاين تقدروا كان ملي حكيت كيما هكا قلت لكم من نهار اخر كيما هكا كان يقول وانا كتبت بريكت تاع كيما هكا لوروب كلشي صح. الناس تغلط كاع الناس تغلط. واحد ان اوروبيان خطره في نوتبريس نخدم فيها معاكم بصح ماشي نسيت عليكم ولا معاكم بصح جا الانترفيو حنا كنا نعقل كنا ثلاثه قاعدين داك النهار، كانت لا فان دا جورني، والماناجر تاعنا ما كانش طاق يجي، قالنا شوفوا تليفونا، قالنا هذاك السيد اللي راه جاي ديروا له انترفيو تكنيك، شوفوا السي في تاعه سقسوه وكلشي، ومن بعد قولوا لي نتوما السونتيمون تاعكم كي داير، قولوا لي كي راكم حاسين بداك البنادم. اي زعما بون صح. قلت لهم معليش نديروها، قلت لها با سوسي كل واحد يعطي النظره تاعها من بعد. يا سيدي السيد جا شوفوا دار واحد الغلطه تقرا كاع كتوبه تاع يقول لك كومون دوموندي ان امبلوا، كومون سو بريزونتي في ان انتروتيان، والله هاد الغلطه اللي دايرها ما تصيبوهاش في اي كتاب، ما تصيبوهاش. امنوا ولا نقعدوكم حيه. السيد جا كان خالي على روحه معكم بصح خالي على روحه. في اللي دخل صرعتني الريحه انايا. هيا بون انا ديك الضربه كيما هكا قلت للجماعه، قلت لهم شوفوا لا عطاك لي ماكش باين نقعد معاهم في الانترفيو، قلت لهم انا راني رايح شي ساعه كيما هكا نقلي الروح. هيا صاحبي في الكولوار كيما هكا ديك رايح، قلت له راني رايح. هيا قال لي السيد كي نديرو؟ كنا ثلاثه كل واحد ما يفوتي. انا شا قلت له؟ قلت له فوتي ابستونسيون، لا غالب ما تجيش تفوتي نيجاتيف على حاجه كيما هكا، فوتيت ابستونسيون بني ادم تقدرت عليه. البنادم في حياته يخرا الاف الخطرات، خطره هربت له طاحت كان شدير. tu peux pas voter négativement على عفاك كيما هادي، فوتيت ابستونسيون صاي. هما فوطاو دو نيجاتيف ما داوش مسكين، دا يخدم على عفر كيما هادي. 15 مينوت كملت جماعه،
خليكم طلعوا في رواحكم، بي نجي نهار واحد اخر، ولا باك نجي من بعد باك 3 تاع الصباح نجي فيديو اخرى. بسلامه.